بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي متابعي وزوار قناة تفسير الأحلام أبو عبد الله المصري، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تكونوا في أتم الصحة وفي أسعد حال. أدام الله عليكم الصحة والعافية بإذنه تعالى. أحبابي في الله، موضوعنا النهاردة هو تفسير رؤية أكل الجوافة في المنام. فبالنسبة لأكل الجواف في المنام، هذه الرؤية تدل على الحصول على منفعة، وتدل أيضا هذه الرؤية على أن صاحب المنام صاحب الرؤية سوف ينال الخير الوفير والرزق الكثير الواسع في الواقع بأمر الله تعالى، وهذا لما تحتويه الجوافة من طعم لذيذ في الواقع. وطبعا تحتوي الجوافة في الواقع على طعم وفوائد وعناصر هامة تفيد الجسم الإنسان. ورؤيتها على الشجر في المنام، هذه الرؤية تدل على الأمنيات. عندما يرى الرائي الجوافة في الشجر على الشجر، فالرؤية هنا بتدل على الأمنيات التي يتعلق بها قلب صاحب المنام أو صاحب الرؤية. فعندما يقوم صاحب المنام قطع يعني جوافة من على الشجر، فالرؤية هنا بتدل على تحقيق الأمنية، تحقيق أمنيته. وإذا كان الرائي يحاول قطف الجوافة من الشجر ولكنه لم يستطيع لأي سبب من الأسباب، فهنا المنام يدل على أن الوقت لم يأتي لتحقيق تلك الأمنية، لم يأتي أوان الأمنية، الوقت لسه لم يحن الوقت لتحقيق هذه الأمنية. وتفسير حلم قطف الجوافة في المنام بتدل على تحقيق الأمنية الغالية اللي هي كان بيحلم بها صاحب المنام. وإذا كانت الجوافة اللي قطفها هذا الشخص في منامه سواء كان رجل أو امرأة جاءت في قطفها بطريق سهل، فيدل على تحقيق تلك الأمنية بكل سهولة ويسر بأمر الله تعالى. أما إذا رأى الشخص في منامه رأى أنه يقوم بقطف الجوافة وكانت هذه الجوافة غير ناضجة، لسه ما اكتملش النمو بتاعها، فالرؤية بتدل على إيه؟ بتدل على أن الرائي بيستعجل الأمور، يتعجل الأمور التي يريد القيام بها، وهذا الأمر لا يكون في صالحه. فعندما يرى هذه الرؤية عليه أن يتدبر أفعاله، يفكر في أفعاله، ألا يتسرع في اتخاذ القرارات، لأن عندما يقطف جوافة غير مستوية يعني أنه بيتعجل فعل الأمور قبل ميعادها، فعليه أن يتدبر وأن يتصرف بحسن تدبير وتفكير في الأمور الحياتية بتاعته. وهذا ما أردت أن أبينه لكم. أخيرا أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.